Azul. Tout d'abord, سمحولي على la voix ديالي، أنا مريضة. Par la suite, أنا هانية شعبان، مواطنة جزائرية، نمثل نفسي ونحكي على نفسي. جيت اليوم باش نعطي تفسيرات و par rapport للقمع اللي تعرضنا له، التجاوزات اللي تعرضنا لها كي رفدونا la police نهار السبت، samedi le 13 افريل. كنا حابين نديرو تجمع contre، باش ندو contre على القمع والحقره اللي رانا نتعرضوا لها، والضرب و la répression و les intimidations اللي رانا نتعرضوا لهم depuis presque une semaine et demie. من جميع واحد حاب يدير تجمع ولا مسيره راهو يتنضرب، راهو يترفد، راهو يتغازا، كيما داروها aussi مع les étudiants الخميس اللي فاتت، كيما داروها لحقوا يديروها مع الشعب كاع بالجمعه. الشعب كاع تغازا، تنضرب، تيراو عليه ب les ballons caoutchouc، عجايز، شيوخا، نساء، رجال، des enfants. هذه حاجة ما نقبلوهاش. Excusez-moi. Donc حنا مازال même pas ما تجمعناش، كنا قاعدين نشربوا قهوة كل واحد في بلاصتو. كان جايز امامي ومناضل تاع راج تجمع شباب الجزائر، كان جايز، بداو يضربوا فيه ويرفدوا فيه بطريقة ماشي كاع انسانيه. N'importe quel انسان كان يروح يقول لا لا. C'est ce que j'ai fait. رفدوني، لا علينا، داونا من la Grande Poste البراقي. هادي déjà اول انزلاق، ما عندكش الحق تديني من دايرة une autre دايره، معليش. غير لحقنا دراري تفوياو normal، حنا les femmes 3 سوايع من بعد. تسمى لو كان تبعو même ال communiqué تاع la DGSN اليوم، كان كاش ما عندي حاجة هكا تخليني 3 سوايع في commissariat ومن بعد باش تفويني، معليش. جات مرا civile، tenue تاع مدني، بداو قالت جوزي تفويي. OK d'accord، دخلت. الحاجة الاولى la veste، OK les poches، ومن بعد تيك الصباط وتخاشر حاشاكم، ومن بعد تيك تريكو، ومن بعد تيك سروال، ومن بعد تيك طلبت مني نحي الملابس الداخلية ديالي. C'est ce que j'ai fait. نحات الملابس الداخليه، قعدت غير بملبس داخلي واحد. Et voilà، هادي حاجة ماشي normale. Et après ça, en fait زدنا قعدنا لتماك حتى للوحدة تاع الصباح وطلقونا على الوحدة تاع الصباح. ما هدرتش sur le coup parce que انا ما نعرفش، je pensais que ça fait partie des procédures، إجراءات تاع la fouille. Vu que c'était مرا، c'était bizarre، mais ما باليش est-ce que كانت في حقها ولا ما كانتش في حقها. Après كي فهمت باللي ما عندهاش الحق، c'est ça انا اللي abus de pouvoir، c'est ça un abus de pouvoir، surtout que الدراري ما داروها لهمش وحنا داروها لنا. واش معناها؟ Surtout que depuis la semaine passée هو يقول لك نساء وشيوخه ولا عجايز و les familles ما تخرجوش بالجمعه. Donc هذا كاع راهم حابين يديفيزيونا، عاودوا ولاو لطبايعهم. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، كاين ناس بزاف اللي قال لك كي خرجتي على الوحدة تاع الصباح خرجتي تعيطي حره ديمقراطية وتتبسمي، ça veut dire que ماشي يمكن واحد داخل تعرض صح واش تعرضتي. Oui، نخرج نقول حره ديمقراطية اليوم وغدوه، حتى وين تولي حره ديمقراطية تاع الصح. بن مهيدي، العربي بن مهيدي الله يرحمه، رايحين يشنقوه وهو كان يتبسم. والثورة تاعنا قلناها ثورة الابتسامة وسلمية. Ils ont beau nous provoquer، ils ont beau nous humilier، يبهدلونا، يضربونا، عراونا، ما راناش طالقين. انا si ils pensent que، انا نتكلم على روحي، اذا عن بالهم باللي كي يقمعونا هكذا راني رايحة نفشل ولا راهم رايحين ils me mettent à genoux، qu'ils l'oublient. Moi, je me mettrai jamais à genoux que pour que vive l'Algérie. كيما مات بابا في 96 على الجزائر، انا اليوم je suis prête نموت على جال الجزائر. Le but ديالنا كاع، je pense، c'est que نساهمو نبنو الجزائر اللي تكفينا كاع. دزاير اللي نقدروا نعيشوا فيها كاع، انا وانت واليساري واليميني وال féministe واللي ماشي féministe والراجل والمراة واللي ما عنده حتى انتماء. دزاير تكفينا كاع، وهذه هي دزاير تاع غدوه. وعندي وحنا هما الشباب الجزائري، دزاير تاعنا رانا 70%، on a moins de 35 ans، عندنا أقل من 35 سنة. هذا ça c'est aussi un message que je veux faire passer، le système. عمركم تقدر تكون طويل قد ما تقدر تكون طويلة، mais passez تعياو تروحوا. Donc voilà, ça c'était pour résumer un petit peu qu'est-ce qui s'est passé. دركا حابة نهدر على تاني حاجة. كي خرجت الحكاية، أنا j'avais درت statut فيسبوك، وأنا بنت حي شعبي، أنا بنت باب الواد، وفي الأحياء الشعبية généralement ماشي نضحكوا على كلش، mais نستعملوا l'humour، parce que à un certain moment l'humour هو شغل les blagues هي الحاجة الوحيدة اللي خلاتنا نقدروا نكملوا نعيشوا نهار بنهار. Donc انا قلت الشرطية هذيك قالت les sous-vêtements تاعكم يتنحاو كاع، انا ن répondi لها نقولها نتوما او جاي نهار تتنحاو وتتحاسبوا كاع. Et donc du coup, il y a des journaux, des pseudo-journaux, parce que journal qui est digne de ce nom يعيط للناس المعنية ويستفسر من عندهم، ما يروحش يدي statut فيسبوك. Donc je dénonce ça, les journaux اللي راهم يستعملوا des propos ويخرجوهم من ال contexte ديالهم، plutôt des mots ويخرجوهم من ال contexte تاعهم، اللي راهم يستعملوا في les photos ديالنا بلا ما يقولوا لنا. En fait ما نسمح لحتى واحد يلحق عن طريق une injustice ولا ظلم اللي عشتو انا، qui que ce soit. واحد ما عنده الحق يتكلم باسمي، واحد ما عنده الحق يركب، واحد ما عنده الحق يخدم بيا، واحد ما عنده الحق يستعملني ولا يستعمل هذه القضية والتجاوزات اللي تعرضت لهم باش ي dévier نا على l'objectif ديالنا تاع الحراك، اللي هو ال système هذا il doit dégager، la mafia هادية elle doit dégager، ولازم نقعدو سلميين. هما راهم ي provoquer و فينا، هما راهم ي diviser و فينا باش يستعملونا بالواحد باش يلحقوا. Ça marche pas comme ça. انا نقولها ونعاودها، انا مواطنه جزائرية شعبيه، خرجت البارح والعام اللي فات والعام الجاي، وحنقعد نحارب على جال بلادي، parce que هذه بلادي ونعيش هنا وعندي حق وواجب عليها، point barre. Et aussi اني حابة نشكر كاع الناس اللي ضامنوا معنا، et on a beaucoup، كاع الشعب اللي ضامن معنا واللي حوس يفهم واش صرا exactement، والناس تاني بزاف اللي ما امنوش واللي قال لك لا لا وكيفاش. من حقكم تامنوا، من حقكم ما تامنوش. Par contre واحد ما عنده الحق يشكك في الوطنية تاع اي واحد، واحد ما عنده الحق يخمم باللي هو راه يدير البلاد اكثر من الاخر ولا هو عنده شرعية ثوريه. كل واحد يدير واش راهو قادر يدير للبلاد، ماشي لنفسك. حنا من بدا الحراك وحنا نخرجوا على الجزائر، جزائر دولة عدالة، جزائر دولة قانون، جزائر دولة حقوق، جزائر اللي كاع نعيشوا فيها bien، كل واحد يدي حقه. انا نخرجوا باش التجاوزات، وداني نحكي ونروح للعدالة ون déposer plainte باش هاد التجاوزات ما يزيدوش يصراو. اليوم مراة elle s'est permis تعرينا، oui le mot كي نقول تعرينا il fait mal، mais صح عراونا في commissariat. انا تعريت من طرف الشرطية في مركز الشرطه، هذه حاجة ما تصراش jamais. غدوه بلا كاين واحد اخرين، لو كان ما نحطوش on met pas un terme، ما نحطوهمش عند حدهم، capable يصراو بزاف عفايس واحد اخرين. وتاني كاين deux points اللي je veux les préciser aussi. كاين عباد لما يقولوا féministe ما féministe، انا ماشي féministe، ما عندي حتى حاجة contre les féministes، mais نعاود نقولها ونعاودها، ما تسيوش ديروني dans une quelconque case باش تستعملوا. Non، انا مواطنه. بسيطة جزائرية مناضلة من أجل حقوق الإنسان، من أجل جزائر حرة ديمقراطية، جزائر الغد، دولة القانون. ويعطيكم الصحة. وحاجة برك، à bas la répression، à bas la dictature. ما نطلقوش، نخرجوا كل يوم. Il faut pas se laisser démoraliser. وتاعيا تولي شعبية مدنية حرة ديمقراطية.